كبر يا بندق جنب البنادق الله أكبر فوق صوت المعتدين وعليني للناس في كل المناطق كلمة هزت عروش الفاسدين قالها صادق وصادق صدق صادق لن يعد حاكم علينا ما حيينا قايد الفرقه بجنب الشيخ صادق حامي الثوار والحصن الحصينة هو جندي تحدى وكل عايق يقسموا بالله رب العالمين ما نولي بعد هذا اليوم سارق لو فنينا الكل عن بكرة أبينا لو يسووا في جماجمنا خنادق أو قطعت مننا حبل الوتينة أو طحنت اللحم لا ما هو زحاول لجري تبقى يوم واحد ما رضينا عندي الموته على حبل المشانق غير لي من عيش منكوس الجبينة يا حياة الذل طالق ألف طالق والذي شقنا وما نستكينا كبري يا بندقي جنب البنادق الله أكبر فوق صوت المعتدين نحن جند الله خلق الخلائق والرجال الصادقين المؤمنين لا نخاف الموت أو نخشى العوائق قد لبسنا كفاننا البيضاء وجينا في الشجاعة يا علي معنا بطايق يا حنينة من يعادينا حنينة أنت عارف يوم مشعلت الحرايق واعتديت منزل الشيخ الأمينة كان قصدك لا تهدم بيت صادق لا تهدم دورة الشعب أجمعينا ما عرفت نعد عليه أربع مغالق والحرس حوله قبائل مخلصين لا هدمت دوري والاثنان طوابق سوف نبنيها بروس المعتدين قلت هذا وانت قد شفت الحقائق واضحة كالشمس والصبح المبين يوم حاشد نكفت من كل شاهق واقبلت كالسائل تطحنكم طحينا صوتها رعد وصوت صيحتها صواعق هول صرختها تشيب بالجنينة واهل سفيان ذي لهم تاريخ سابق الرجال الاوفياء اسد العرينة واهل خولا ذي لها عدة بيارك في الشجاعة والوفاء عبر السنين والعبيد والمرادي كل حادق والحدا واصحاب جام الطيبين واهل نهم الاوفياء رغم المخانق مرحب اللي تزلي القلب الحزينة والوفا في المنطقة الوسطى يعانق في رجال الحيمتين الثابتين واهل قيفة والطهيف والعوالق واهل همدان ذيهم الكنز الثمينة كلهم قالوا ضروري ما تفارق بعد كل الظلم ذي سويت فينا لن يزيد الشعب يقبلكم دقايق علمنا هذا هو العلم اليقين وانت وافق يا علي او لا توافق قد سبق حسني وزين العابدين لا تغرك فلسفة يحيى وطارق ان معمر وين مهله والبنين شعبنا بالله متمسك وواثق هم هاي من حبله الحبل المتينة هم هاي من حبله الحبل المتينة هم هاي من حبله الحبل المتينة